يا بعد العافية، ايش خيرك تلوجين؟ يا بعد العافية، ايش خيرك تلوجين؟ وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يا ثغر اللي ما بطل دللول، ايش عجب الحكاية من قوة تنجر. يما يما المال من ضحكته يخاف، وجه البيت قبل وجوهنا اصفر. اذا مو شفك لين بيتنا انتي تروح امه يحس ببيتهم بر. تروح امه يحس ببيتهم. الشمس شنو الشمس من مغربتنا فنها تقلد امه ليلة تسهر، وشنو القاع تفتر مرة باليوم ومن الصبح لليل تفتر. ركض قضت عمرها الهاد والذاك، هسه على النفس ما عاد تقدر. ترى عليك المغذي توارد وياي، تقابلنا ومن اللي يبكي لك اكثر. الحرارة اللي بالمغذى هاتنا عليك، الازرق لون حطه بروحنا احتر. يعني يا البشر قبل ما ذا مات وتجي له القبره مو هو اللي يجيها، التجي له بنومته تبوسه وتغطيه، ترى بتابوت فشله يشيل بيه. الوقفة لعمر يم عتبة الباب، يجي الباب القبر يوقف عليه. بعد يا تقول له شبيك تعبان، وتصعد له الدعاء بشف ايديه. وبعد ياهل تحل شيلتها الغروب ويحل باب السما الخاطر بكيه. نبض قلبه وقف من شدة الخوف، ورجعت لي النبض رجفات ايديه. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه الكرسي ادفعها من ايديه. الهي انطيها حيل الفاقده الحيل، صحة بلا يوم.